السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. اليوم جيت باش نشارك معكم واحد العصير اللي هو كيجي منعش ورائع جدا. ندوزو المكونات. بسم الله. عندي هنايا جوج حامضات تقريبا بحال هكا، جوج حامضات. هنايا حكيتهم في الحكاكه وزولت ليهم داك العظم اللي كيكون في الداخل باش ما كيجيش العصير مر. وعندي هنايا الخيار كيف ما شفتوا، انا خديت هنا 3 حتى ل 4 على حسب الاختيار ديالكم. راه قشرته وزولت له ديك الزريعه. وهنا السكر حسب الخليط. يعني هادو المكونات ديال العصير. بالنسبه لذاك العصير البنات، هاد القشور ديال الخيار انا ما كنرميهمش، وديك الزرعه ديال الخيار حتى هي ما كنرميهاش. يعني كناخذ هاد الزريعه مع هاد القشور ديال الخيار، كنطحنهم في المونيميكس وكنضيف عليهم الماء وكنصفيهم. ملي كنطحنهم في المونيميكس كنصفيهم وكنديرهم في واحد القرعه ديال ديك اللي الرشاشه او البخاخ، وكنديرهم في الثلاجه. وقت ما ساليت لي ماسك ديالي كناخذ ديك القرعه من الثلاجه وكنرش بها وجهي. راه كيجي منعش جدا بالنسبه للبشره، وبحال ماء الورد. يعني الا ما عندكش الماء الورد تقدري تستغلي هاد القشور ديال الخيار والزريعه ديالو. وهنا البنات بالنسبه لديك القشره ديال الحامض حتى هي راه ما كنرميهاش، كنديرها في المجمد. ملي كنبغي ندير الكيك اولا الدجاج مثلا في الطاجين نشرمل اولا شي حاجه نشرملو عفوا، يعني كناخذ حتى هاد القشور وكنضيفهم لداك الدجاج والكيكات ديالنا اللي كنديرو. اذا البنات غادي ندوز نعصر العصير ديالي في المونيميكس ونخليكم معايا. كيف ما قلت لكم البنات خليكم معايا ان شاء الله. نطحن هذا الخليط ديالي في المونيميكس ونرجع لكم. وهانتوما البنات الشكل النهائي ديال العصير راه كيجي رائع جدا ومنعش. نتمنى تجربوه ويعجبكم هذا الفيديو هذا وتبارطاجيو مع الناس. وبالصحه والراحه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.